هذا انا وانا جالس اطلع اصوات واشياء غريبة من فمي. واذا سألت نفسك ليش فخليني اجاوبك. اليوم انا جالس اشاهد بالتيك توك، طلع لي بالصدفة هذا الشخص هو جالس يسوي مؤثرات صوتية احترافية بنفسه. فقلت اكيد انه كذا، فحطيت له لايك وكملت. ولكن الصدمة انه بعد 3 فيديوهات بس يطلع لي نفس فكرة الفيديو الاول، فسكبته وكملت اتابع. لكن فجأة تجيني رسالة من شخص مجهول، واللي كان مكتوب فيها ترى مونتاجك ما له اي قيمة، لانك بالاساس ما تعرف تستخدم المؤثرات الصوتية. لا كذا كثير، لازم اجرب الطريقة هذه بنفسي واشوف هل الموضوع سهل او لا، وكله كذب. وبرضه عشان اوري الشخص هذاك اني معلم في الساوند ديزاين. واذا نبغى نسوي نفس هذه الفيديوهات لازم نمر ب4 خطوات. الخطوه الاولى اني ادور فيديو على النت يكون مناسب اني اسوي له ساوند ديزاين. والخطوه الثانيه اني ادور على مكان يكون ما فيه صدى ولا ازعاج، لاني لو سجلت بغرفتي هذا اللي راح تسمعون. والخطوة الثالثة اني اجيب مايك عشان الصوت يطلع واضح ونقي واقدر اطلع فيه نتيجة ممتازة. والخطوة الرابعة والاهم اني امنتج واسجل ساوند ديزاين واركبها على الفيديو. وبعد ما اكمل مونتاج الفيديو بالكامل راح انزل النتيجة بحسابي على انستا، وبرضه راح ارسلها للشخص هذاك واصدمه. طيب الآن أنا جالس أشوف فيديوهات الشخص هذا اللي عرفناه بالصدفة، واللي لاحظته إن نص الفيديوهات اللي بيسوي عليها الساوند ديزاين هي فيديوهات كرتونية، فأبغى أعرف وين أحصلها. يا أخي تعرف هذاك اللي يسوي ساوند ديزاين من نفسه على فيديوهات كرتونية، أبغى أعرف من وين يلقى الفيديوهات هذه. إرسال يا أخوان، كذا أرسلنا له رسالة وراح نشوف رده. جالس أنا يحمل، فعبل ما يحمل نشرب شاي. ولا تنسوا زر الاشتراك. ها بسم الله يا اخوان، راح ندخل على اول رابط معنا منصة ايمو. بسم الله يا اخوان، راح نشوف كيف وضعها، كيف اجيبها الان. هل اجيبها من يوتيوب يا اخوان؟ خلينا نشوف يا اخوان اليوتيوب، موقع اليوتيوب. بس قبلها برسل له اعطيني كلمات مفتاحية احطها في اليوتيوب عشان تطلع لي مقاطع كرتونية قصيرة. تفضل يا غالي هذه كلمات مفتاحية. بسم الله يا اخوان، افلام كرتون 3 ابعاد او تجميع سريع ومغض هذه حساب افضل. فيا اخوان اتوقع اني راح امسك هذا الفيديو، مرة عجبني. اسمعت مع المقطع. والآن ننتقل إلى الخطوة الثانية، إني أدور على مكان يكون هادئ. يا إخوان أنا قررت إني أروح أطرحهم يسكتوا لمدة ساعة على الأقل، وربي مرة مستحيل. لو سمحت ممكن تسكت ساعة واحدة. بعد اللي صار معاي رجعت الغرفة وأنا زعلان وفاقد الأمل. لكن فجأة تذكرت شيء، إنه أهلي كل يوم الساعة 2 الظهر يروحوا عند بيت جدي وما يرجعوا إلا الساعة 3 العصر، يعني عندي ساعة واحدة بس. فرجع لي الأمل وانتظرتهم إلين ما يطلعوا، وبديت إني أجهز الأغراض والمكان عشان أبدأ التسجيل. وبس كذا المكان صار جاهز. باقي الخطوة قبل الأخيرة إني أجيب مايك عشان صوتي. طبعا يا إخوان أنا طلبت مايك من تيمو، وبالأخير طلع المايك ما ينفع أسجل فيه أبدا. فعندي حل ثاني وأفضل بمليون مرة، إني أسجل بجوالي هذا، الصوت يطلع منه واضح وأقدر أمشي نفسي. والآن وصلنا للخطوة الأخيرة، إني أسجل وأتخيل الصوت اللي طالع من الفيديو. فعلى طول جبت الفيديو بديت أسجل من دون تأخير، عشان قبل ما يرجعوا أهلي من عند بيت جدي ويتكنسل كل شيء. بس يا اخوان كملنا كم ساعة يا اخوان؟ ساعة وربي تشوفوا كملت تسجيل هنا. شوفوا الساعة يا اخوان، وربي 2:59. وربي اني ان شاء الله اني تاريخي. الصوت الان جاهز والفيديو الان بنفس اللابتوب. راح ادخله على برنامج ادوبي بريمير. ايش طالع هنا؟ راح انزل راح ادخل الفيديو على برنامج بريمير، وراح ابدا ارتب الصوتيات. واخيرا انتهيت من النتيجة بشكل كامل، طلعت الصراحة فوق المتوقع. والان راح انشرها واوريكم النتيجة. جاهزين؟ والحمد لله كذا قدرت اني اجرب الشيء اللي كنت خايف منه. والى هنا انتهينا من هذا الفيديو. واذا عجبك محتواي وتبغى تدعمني عشان استمر، ضغطك على زر الاشتراك يفرق معاي بشكل ما تتصوره وما تتخيله. فاشترك اذا تبغى تشوفني المرة الجاية.